رئيس الجمهورية تاعنا وقالها لكم، قال لك حنا رانا بالمرصاد، واللي حاب يسيي يتفضل. يعني أنا كيما نقول لكم تحاربوا شعب، هذه أبسط الأشياء. في نهار كيما اليوم 0 درجة، 0 درجة، ها تحاربوا شعب يشرب المقلص في الشتاء. واش راح دير؟ ما تقيمي هنا تفهمها وحدك. افهمها وحدك، هنا انت تفهمها وحدك. يا طنه، يا الداب، يا البغل، يا الحمار، يا الزايله، يا الزايله. كي تجي تحارب ولا تجي ضد واحد، شوف واحد قدك، فهمتني ولا ما فهمتنيش؟ الألمان غزات العالم، كي وصلت للروس البلاصة اللي فيها القرف ثم الجليد ثم خسرت. انت رايح حتى انت ضد، تسمى ضد شخص ولا ضد أشخاص ولا ضد مجموعة، ما فهمتش. يشرب la glace، يشرب الجليد في الشتاء موش في الصيف. السلام عليكم.